بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نحكي عن الراب، وهي من خصائص البيرنت. لو حكيت لك بدنا نضيف كمان طفل، شو البيهيفير اللي راح يصير؟ كلمة بيهيفير عدتها أكثر من مرة معناتها سلوك. شو راح يصير؟ راح يصير كالآتي: إنه راح ينضاف على نفس الرو، ما راح ينزل لتحت. وانتبهت كمان إنه الأطفال صغرت شوي، وهسه راح نطبقها مع بعض. هذا الفيديو برعاية المبين أكاديمي، قدم دورات عن بعد في مجال البرمجة والجرافيك ديزاين. لمعرفة المزيد عن الدورات المقدمة راح تلاقي اللينك في الديسكريبشن. أنشأت لك فولدر جديد 53 فليكس راب، وبداخل في عندك ملف اندكس. في أسكر الاكسبلور عشان يكون في عندك مساحة أكبر. نفس المحاضرة السابقة، فيش أي اختلاف في التصميم. خليته هون فليكس دايركشن رو. بدي أضيف كمان طفل، بدي أنسخه لتحت زي هيك سيف، فانتبهت إنه انضاف على نفس الرو. طب كمان طفل، وكلهم انضافوا على نفس الرو مع تصغير الحجم. ونفس القاعدة تطبق على الكولوم، يعني هنحولها كولوم سيف، كلهم انضافوا تحت بعض على شكل إيش؟ شكل عمودي، شكل فيرتيكال. طبعا العمودي بنحكي عنه فيرتيكال، والأفقي بنحكي عنه هوريزونتال. تمام؟ خلينا هسه نطبق فكرة الراب. إيش هي الراب؟ الراب بتحكي لك لو أنت حبيت تضيف كمان طفل، ما راح ينضاف جنبه، راح ينزل لتحت. كيف يعني؟ الخاصية هي اسمها فليكس راب، والديفولت فاليو إلها نو راب، اللي هي كانت البيهيفير اللي صار قبل شوي، إنه تضيف أي طفل راح ينضاف على نفس الصف أو على نفس العمود، ما راح ينضاف لتحت أو يجي على اليمين. متأكد هسه راح تقول لي أنا مش فاهم ولا أي إشي. بقول لك أصبر علي. خصائص الفليكس راب: في عندك نو راب اللي هي كانت الديفولت، وفي عندك راب، وفي عندك راب ريفيرس. تعال نطبق فكرة الراب عشان نفهمها 100%. بدي أضيف هسه أنا هون طفل جديد. إذا حكيت له فليكس راب راب، ساعتها راح ينزل أي طفل لتحت بهذا الشكل، ما راح ينضافوا على نفس الصف. هتقول لي برضو أنا مش فاهم. أقول لك تعال نطبقها عشان تكون أمورك تمام. راح أجي أول إشي هون وأحكي له خليها رو، فكلهم صاروا على نفس الصف. باجي بحكي له فليكس راب، وهي أصلا الديفولت إلها نو راب، مش راح يصير عندك ولا أي إشي جديد. لكن لو حكيت راب وسيفت، شو انتبهت؟ إنه الطفل الأول والطفل الثاني والطفل الثالث ظلوا زي ما هم. الطفل الرابع، يعني خليني أغير لك بس الأرقام: 4 وهاي 5. سيف. الطفل الرابع والطفل الخامس نزلوا لتحت. ليه؟ لأنه الطفل الرابع ما إله مساحة يكون فوق. لو كان إله مساحة كان إيش؟ ظل فوق، ما ينزل لتحت. يعني لو كبرت شوي البراوزر، فانتبهت، لما المساحة كانت كبيرة إجوا كلهم على نفس الصف. لكن لو المساحة صغرت، مباشرة راح ينزلوا تحت. وهي هاي فكرة الراب، وهي بتساعد كثير في مبدأ الرسبونسيف، إنه تصميم يشتغل على عدة شاشات مختلفة كسايز بشكل متناسق. موضوع الرسبونسيف راح نجيله بالتفصيل لقدام، لكن أتمنى تكون فكرة الراب صارت واضحة. هل هذا الحكي يطبق كمان على الكولوم؟ بقول لك خليني أذكرك، هاي كولوم، وبنفس الوقت بدي أحكي له نو راب عشان تتذكر كيف كان البيهيفير سابقا. كانوا كلهم تحت بعض. هسا أنت بتقدر تغير طريقة هاي العمل باستخدام الخاصية اللي اسمها راب. شو يعني؟ قبل ما أسيف حيصير 1 2 3، ما في مكان لأربعة، حيطلع وين؟ لفوق. خلينا نشوف. سيف. يا سلام. فواحد 2 3 4 ملهاش مكان، طلعت لفوق. فأتمنى تكون فكرة الراب صارت واضحة وسهل. بس أكيد راح تحكي لي كأنه كان في شغلة اسمها راب ريفيرس. أقول لك صح. شو فكرتها؟ نفس اللي أخذناه في المحاضرة السابقة. يا عيني عليك، حتعكسر إيش؟ الترتيب. فانتبهت؟ صار عندك 1 2 3 4 5. خليني أوقف لك الريفيرس راب، خليها راب، وانتبه على الاختلاف. 1 2 3 4 5، فحرفيا هو قلبها قلب.
يعني هو حرفيا لما قلت له ريفيرس قلبها للجهة الثانية. طلع معي سيف، الواحد كانت هون صارت هون، 2 3 4 5. خلينا نطبقها على الرو، شو رأيك؟ رو سيف، شو اللي صار؟ حتقولي مش فاهم، يعني لو نرجعها راب عشان نفهمها 100%. 1 2 3 4 5، بدي أعكسهم، فأكيد الواحد راح تنزل لتحت، يعني الصفر راح ينزل لتحت ويطلع شوي لفوق. خلينا نشوف بالضبط. 1 2 3 4 5. لو ضفت كمان طفل فراح يجي جنب الخمسة، هاي اجت هون. ولو أضيف كمان طفل راح يطلع لفوق. يا عيني عليك، صرت فاهم الفكرة ممتاز 100%. وهي هاي الفكرة ببساطة. أتمنى تكون فكرة الراب صارت واضحة. وظل عندي آخر شغلة حاب أعلمك إياها، كيف ممكن أنا أعمل اختصار للكود. كيف يعني اختصار؟ في عندنا شغلة اسمها فليكس فلو. فليكس فلو أقدر أكتب أنا هون رو وأكتب أنا هون راب. طيب ممتاز. شو الفكرة؟ الرو هي معناتها فليكس دايركشن، والراب معناتها فليكس راب. فإحنا أخذنا في المحاضرة السابقة فكرة الفليكس دايركشن، فأنت بتقدر تختصر فكرة الفليكس دايركشن والفليكس راب باستخدام الفليكس فلو. تعال نطبقها مع بعض. راح أجي هسه فوق، بدل الفليكس دايركشن بدل الفليكس راب راح أسوي لهم كومنت وأطلع نفس النتيجة باستخدام الفليكس فلو. وهون راح أحكي له أول إشي عندي فليكس دايركشن، فبدي أحكي له رو. بعدين فليكس راب بدي أحكي له راب بهالشكل. سيف. لو بدي أعكسها بس بحكي له راب ريفيرس. هيك بيكون بروفيشنال أكثر في كتابة الكود واختصارك للكود. ممكن تخلي هاي كولوم، ممكن حتى أخليها كولوم ريفيرس. فبتقدر تطبق كل إشي أنا علمتك إياه في المحاضرة السابقة ومحاضرة اليوم باستخدام الفليكس فلو. أتمنى كانت الأفكار واضحة وسهلة، وبنشوفكم إن شاء الله في المحاضرة القادمة راح تكون بعنوان Justify Content. ويعطيكم العافية.